الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومأوانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومأوانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشفني واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أهلي وأهلنا وعيالي وعيالنا واحفظهما من بليات الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تعادلوا عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم إنه تعالى جبار
جواد كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. صف درست فرما लें भाई, अंदर हाल में तशरीफ ले आए. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سید المرسلین. الہ العالمین ہمارے حال پر رحم فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہماری اجتماعی عبادت قبول و منظور فرما، اس کا ثواب نبی رحمت ختمی مرتبت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک روح کو ایصال فرما۔ اے اللہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مومنین و مومنات دنیا سے چل بسے سب کی مغفرت فرما، سب کی درجات بلند فرما۔ اے اللہ حاضرین کے اعزاء اقربا رشتہ دار والدین آباء و اجداد اساتذہ بہی خواہ دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما، ان کی درجات بلند فرما۔ مولا کریم ہم میں جو لوگ بیمار ہیں، جن کے گھروں میں لوگ بیمار ہیں، صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما۔ اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، جن کے ہاں نرینہ اولاد نہیں نرینہ اولاد عطا فرما۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا۔ اے اللہ ہم سب کو اتفاق و اتحاد سے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ ارض پاکستان کو اندرونی خلفشار بیرونی خطرات سے محفوظ فرما۔ افواج پاکستان کی مدد فرما، افواج پاکستان کی حفاظت فرما۔ مولا کریم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، حج بیت اللہ نصیب فرما، زیارت روضہ رسول نصیب فرما۔ مولا نزا کا عالم جب بھی طاری ہو، ہم سب کی زبانوں پہ یہ جاری ہو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔